L'équipe المصاغر هذوك اللي حرقوا les mineurs هذوك on partageاو عليهم سبعة les mineurs في موتور 85 خرجوا من la pointe فف عطاوها. رايي ومانيش ن encourager في الناس ولا نتحي لكم انتم شوكر. L'équipe والمصاغر هذو تشوفوهم تفهم باللي شغل تشوك انت تقول كيفاش كرا déjà الانسان هذاك لهذو ما حشاوها له. هذاك تاع حبي naviguer، هو حبيت naviguer، حبي naviguer، هو يقول لك نكري لهم الصغار هذو انتيك، يقول لك هذو يخلصوا bien منا ملي يدور. هما وشنو كانوا مخطين لها شريكي؟ يقلعوا application خو، application معياش، ماشي زعما 2025 ها، ماشي زعما GPS وكذا. Déjà على جال هذه تفهم بلي العباد هذو في الصح كون جات البلاد تمد كون راهم bien، هذو يريحوا لهنا، دوك يروحوا لهيه يلقاو من الاخر. وانا شغل انا فهمت، نكمل لكم الحكايه. قلعوا داو ال boîte نتاع l'essence كانوا مخبيينهم جهه واحده اخرى وعطاوها. حاب تشوف كيف دايرين هاهم ليك. راك تفهم شحال صغار. هاوليك هذا هو الصغير، هاوليك من الصغير، هاوليك عمره 15 سنة، انا عمري 15 سنة، وكاين واحد ثاني عمره 15 سنة وهذا عمره 17 سنة. شوف كبير فيهم، شفتوا كيفاش يبانوا؟ هذا 15، الاخر 15. صح هذا ما كنش صار لهم، صارت لهم واحد العفسه اللي يتمناو la majorité تاع les Algériens كون صارت لهم في l'âge تاعهم. وشنو كي تلحق ثما ترفد كوارت mineur خو. ومانيش ن encourager، مانيش ن encourager، نحكي حكايه، نحكي على روحي زعما ولا شو. كاين catégorie سقسوهم تاع les كبار كاع les seniors، باش ما نقولش شيوخ ولا c'est des seniors. هذوك كنت نقصر معاهم يقول لكم بكري هما يقولوا لنا تسقم، شفناها قدامنا حتى خلاص l'âge تاعنا وما تسقمتش كون غير رحنا. من بعد تجي la catégorie تاع الكول يقول لك زعما تك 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 تك، يقول لك شفنا كيف كيف، يحكي لكم حكايه. من بعد تجي زعما catégorie تاعي انايا نقول لهم لهم تحتي هكذا شغل. انا نجي catégorie تاعي انا دوك هاني بديت نفهم واش كانوا يحكوا لي اللي فوقي. وهاد المصاغر ما سناو حتى واحد، قلعوا direct. بصحتكم. قال لك ما تقولش البلاد وما تشكيش وما ديرش. هذو appliquاوها، ما شكاو ما قالوا البلاد، ما خدموا راسهم وعطاوها. N'importe quel واحد كي شاف المصاغر هذوك وصلوا الحمد لله، normalement يتساءل واحد السؤال، وكاين بزاف اللي يتسالوه، n'importe quel واحد logique: كيفاش هذوك الله يبارك والحمد لله قلعوا وصلوا والاخرين la majorité ما يوصلوش؟ Bon كاينين بزاف اللي ما وصلوش. تقول لي البحر ويتقلب وكذا ولا، بصح واحد الوقت كانوا يخرجوا حكايات باللي كي قرب الطاليان يقلبوا لهم، كي قرب الشرطين البلدان يديروا لهم عفسه. زعما ما تخموش باللي les Européens يقدروا. مانيش نحكيك الطريقه exacte كيفاش وشكون مع من يخدموا ولا واش يديروا. Les ما باش كاين des sortes de pirates دوكا ولا ما كاش des mercenaires تاع البحر. شي كي شغل واش راح نقول لك، سؤال يطرح نفسه: كيفاش وعلاش بزاف ملي يخرجوا ي disparaît وهذو الحمد لله direct ما نيطاوش شدوها، كل واحد فيهم صاك. L'équipe ما يبحرلكش كاع بالون. شفتو الدراري صغار هذوك اللي يخرجوا à l'aise كذا، يبدا يقول لا لا هذو اللي يخرجوا à l'aise ووصلوا، واللي يخرجوا كاع ما يموتوا. يقولك هذوم يخرجوا بين 40 بين كذا، ما تأيليش راسي طايحين زعما les films، واحد يعرف يسوق مانيطا يخلب بحر فيه لاول في هذه. هذوك راحوا ب application وصلوا كذا كذا. 90% مليهم يدوهم ما مشي يعيو كاع بهم ي risquوا la marine يوصلوا اسبانيا هكذا يلحقوا، ما باليش يمشي بهم يمشي l'âge يرمي جدهم يحلوا في ديك ثم. قسما بالله هم يرموهم، هم يفنوهم، هم يفنوا في بعضاهم، هم يركبوا عليا مع بعضاهم. راهم كي يلحقوا ثاني من الجهه اللي مليح. كاين des fois كيما الطاليان معروفه كانوا دي يشتكوا عليها من قبل، déjà كانوا يخرجوا يغرقوا البوابر، يغرقوا الفلوكات، ما تلحقليش l'Europe، ما تلحقليش حتى l'Europe، ويخلصوا بلدان في افريقيا ثانيك باش ما يبعثوا لهمش الغاشي. راك تعرف كيف تعينيش راسي.